مليح والصلاح. السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم واحد ثلاثة ديال الخرفان كبار، وبثلاثهم اماليهم كيقولوا بغاو فيهم 7000 درهم. كاين اللي عطاوه 100، كاين اللي عطاوه 110، كاين اللي عطاوه 115، ولكن مال الخرفان بغاو فيهم 7000 درهم. احنا غنوريكم هاد الخرفان هادو، وفاش تشوفوهم قولوا لينا الاثمنه، واش كيستحقوا بصح 7000 درهم، واش كيستحقوا 140 الف ريال ولا لا. واه بغينا الناس الكسابه والحريفيه والناس اللي كيمشيو للسوق يقول لنا واش هاد الخرفان هادو بصح ساويين 140 7000 درهم ولا لا. فالخرفان هما هادو. هذا الخرف الاول مولاه كيقول فيه 7000 درهم، 140 الف ريال. حاليا اعطوه 110 اللي عطوه، وطامع هو في 140. هانتوما كيف ما كتشوفوا. عندك زير عقد فولاد. الثمن تاع الخير عمر. اخويا نقول فيها 140، 7000 درهم. هذا 7000 درهم. هذا 110. هذاك 110. شحال معطيه فيهم دابا؟ هذا 84، 8 فيه. وهذا 96. وين الناس راه بيشترون خلوعين اللي حكاين الزين كاين. واش داير في السن؟ هذا سداسي، هذاك رباعي. انا مليح السايو، مليح مليح، تبارك الله. ما يبغاش شي واحد. فلوس. السلام ورحمة الله. هذا خيم سيد المختار، اقليم شيشاوة. ثمن اخويا قلنا له 140، عطاونا 126. اييه السن اخويا ها هو يلاه رباعي. اييه ولا مليح لو كرزين ومليح. اكبر حولي في السوق. اكبر حوليه هو هذا، ها هو. تبارك الله. اكبر حولي عند بالقيد جواد. ثمن 140، 7000 درهم. 7000 درهم، عطاونا 126. والمليح. لوكر ديال فين؟ ديال سيد مختار، اقليم شيشاوة. والمليح انا السن رباعي. وهذا الخير هذا تباع ب 94 الف ريال. كيف ما كتشوفوا سردي الرجلين كحلين كيف ما هما، والوجه الخنفره كحلة والفم كحل، يعني سردي 100%. الثمن باش تباع 94 الف ريال. اش بان لكم الاخوان، واش هذا كيستحق فعلا 94 الف ريال؟ انتم هذا راه سردي، ولد النعجه سردية، وولد الخروف سردي، وكاع المواصفات ديال السردي كاينين فيه. الثمن باش تباع 94 الف ريال. نشوفوا الاراء تاعكم واش كيستحقها ولا لا.